ان انتم يعتبر وجبه غذاء، لان بي فانيلا وما ادري شنو. يقولون اكبر غلط تاكل وياه كيكه يسوي عندك اسهال. يا عزيز التشبيه انه هذا انه بشي قلنا بستاربكس اريد كيكه بها حليب خوش ومن حليب هيك. انا لقيت لي كيكه شردتين وين ادري. والله ايش فيك ما شايف انت؟ والله ما ادري طقت براسي. اقول لك شنو هاي ذاك يوم الكيكه لكناها بها حليب. تجله ها؟ تجله؟ ايه تجله هيك شيء اسمه. تجله هيك شيء اسمها تجله الفراس. ما الضحك هاي. زينب وجهك ما ادري شلون طالع بهذا الفلتر. شلون؟ طالعه وحده كانت وحده عمرها 35 سنه. والله ليش خفيف من وجهي؟ وكلش قريب. هاي انا كلش غير الفلتر وهاي والله العظيم شويش ما شافه. زينب منصور وين؟ طالع على البحر. اي هذا احلى. هسه صغرتي 10 سنوات. منصور وين منصور؟ حاليا على البحر دا يزحف. شنو رايك اذا اودي لك صورة منصور هسه وقاعدين مبنيين؟ عادي. وعلى مصطبه. عادي. هاي علا قالت على الطلب. بعدها معمر تقول خابرني يقول لي شنو هاي ستاربكس؟ قلت له احكي لي ايش طلبت؟ قلت له طلبت. هي عدتني نصيحه. وربي ما راضين عليك. النوب زينب ايش قالت؟ قالت هذا من مميزات القهوه انه 7 ساعات يخليك صاحي. زين؟ قلت له قلت اي والله. ما حسيت بميزه 7 ساعات تظل انت مصحصح. لهذا هو يتميز عن بقيه الكوفيات. فمرتضى قلت له تدري هذا 7 ساعات يعطيك انرجي وتظل صاحي وشي. اي صح واضح. قديش عيلة كانت من دولتينا بالستاربكس وخليتينا لازم يسارة ساعة الدور كم مسالة يومين. زين والله العظيم ودخيت ونعست وانسطرت وكل شيء ما عصبت وقمت احكي عليهم بس ما نزلت الستوري. والله نزلته. والله ما نزلت بعدني الحدث. كلش لذيذ يعني صراحة. شلك ما شايف ستاربكس ما شارب من قبل؟ اقول لك هذا واحد معلق يقول مرتضى اشرح بخصوص المسابقة. شباب المسابقة باكر يوم واحد بس عن الايفون. طبعا اكو ناس يقولون ها منين تطلع الايفون؟ منين لك؟ كان انا ابو شركه اطلب الايفون من الشركه. راح يجي الايفون ينزل تقريبا يوم 22 هيك حسب اعلانهم. احنا شو نسوي؟ راح نطلب طلب مسبق فانت راح تكون اول شخص يلزم الايفون 12 بيده ويصور بيه. يالك والله يعني بس هو بالعراق لازم الايفون 12. والله انا هيك امشي. الو سامي حتى عودي بين. لو انه جاي جائزه انا اذا تجيني جائزه غير اضرب ابوي ما اروح. هذا هي انا ناعد اقول ليش؟ انت متابعينك كل مره بما تفوزيهم باللايفات مالاتك. اني افوزهم ارصد افوزهم اضافات. بالثاني خشمه قبل 5. اقول ليش؟ خلي تردين نفوزهم اضافات. هاي طريقه انا ما مجربها. شو تقولين؟ اضافات كم اضافه حسب عيني؟ 100 200. والله زين. غير شنو عندك عروض؟ عندي 4 مال جلسات تجميل راح نوزعها هنا باللايف. واو. وعندنا وجبات غذاء خاصه لاهل البصره. يعني مطبخ يطبخ لكم هيك شغلات زين. وعندنا ماركات مال مكياج ومال هذه الامور كلها. هسه اشرح لك اياها بالتفصيل. يلا ما دام هم زعلانين علي البارحه لان فوزت قليل منهم. شوف مرتضى انت صح اريد اقول لك شغله قدام العالم. انت صح شوي ثقيل ودمك ثقيل وما تنجرع وهاي بس يعني شوي خل مضحك. شلون نكتب الموضوع؟ هنا واقفه الغصب. مو من طيبات. والله مو حلو. شلون طلبت؟ شوف شلون نكتب الموضوع كل لفه. ليش ما جاب طيبات؟ يقول لك ثقيل وشيء. يا ثقيل انا ثقيل؟ بالنسبه لسالفتي بزحمه.
ايش قد وزنك؟ انا اقول لك